شكون اول مرة تخرج؟ خايفة مسكينة. نوضة ميمي ميمي. 자동차 사고 다발 구간입니다. 안전벨트를 착용해주세요. خافت من الصباح، كتقول لما كيطلع من تحت كتغوت. باندا هني هني ماما. عرفتي تخلعت مسكينة بزاف. دابا خرج يديا باش تسكت. من فوق خرج يديا ميو ميو، كتخاف مسكينة. مات بزاف ديال البلاصة، دابا فيها الناس يقدر سقلات. عرفتي لا منين دخلنا المحطة وهي ميو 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 ميو. خدا لي بعدا ادم هاد البلاصة في اللور حدا الباب باش الا قالت ميو نخرج. هاد البلاصة ما كانت فيها حتى واحد بعدا. المهم البنات، انا وصلت قبيله، جمعت انا واكرام، قدينا الفقاس بالضحك. لقيت اكرام موجده الزعلوك، موجده كلشي. قلت لها وانا شنو غندير دابا؟ صافي بحال خرجت اكرام هذا الفقاس من الفران، انا راه خلطو، هي جمعاتو، رونت له العجينه. المهم تعاوننا عليه وداكشي. صافي دابا راه كنتسنى اكرام توجد. انا لبست حوايجي، غادي نخرجوا ان شاء الله. حنايا داكشي تشقى وداكشي توجد، صافي ما نصريش علينا الكوزينه، كنقليو داكشي. كيف قلت لكم لبسنا حوايجنا وغادي نمشيو ان شاء الله نتغداو ونديرو هكا brunch والمهم نمشيو للكافي داكشي. خليكم معنا البنات. حنا بحال خرجنا، غادي نمشيو نتغداو دابا، وصراحة جو زوين ياك. غدا تصب، لا ما استغلوا اليوم، ما عندناش الزمان. العيد تصب الشتا، حيت 3 ولا 4 ولا 4 هو العيد وتصب الشتا. عقلتي في اجواء ديال المغرب ديك الساعة كان كيكون الجو، عقلتي صاحبتي ديك الساعة كان كيكون في المغرب ديما كيجي العيد الكبير مع الشتا، عقلتي هاد الاجواء؟ لا لا، صراحة ما بصح انا صراحة عقلت. كيجي في لا لا، كان كيجي قبل ما يجي في شهر 8 وداكشي، كان كيجي في شهر 10، شهر 9. ما عقلتيش؟ انا عقلت صراحه. هي صغر مني وعقلتي. والله الا عقلت، كان كيجي العيد الكبير في الشتا، باقي تنتفكر، وكنت انا اختي خوله. العيد تنتفكر الصهودات والتشنشيط والعرق والدخان. قديم مؤخرا صاحبتي، انا عقلت مزيان، كنت عندي شي 12 عام، 13 عام، والله تنعاود لك نيمصه. كان ديك الساعة كيجي العيد كبير في شهر 10 وشهر 9. ما عرفتش البنات واش نتوما عقلتوا ولا لا، ولكن كان ديما في الصباح كيكون الشتا. سبحان الله، وكانوا كيبقاو شحال كيتسناو حتى شحال الشتا، بعد المرات كيذبحوا في الشتا، واخا كيذبحوا في الشتا. سبحان تكوني الله. كنتي صغيرة بزاف. قلت لك 12 عام، كنت قد بنت اختي الكبيرة دابا. 12 عام بحال هكاك كنت عقلت. هنايا ما كاينينش اجواء، كتحاولي تخلقيهم وصافي. ما كاينش bien sûr، ما درتيش. نقول لك احسن حاجة هي في الاجواء هي مثلا تمشي شي بلاصة كي هكا، كي غندير نمشيو للبلاصه ديال الباربيكيو في درت داك العام، كتحسب بلي كلشي جيب هادي جيب هادي، كلشي كيشوي، كلشي هكا، كتحس vraiment بلي العيد الكبير. والله العظيم كتحس بحال العيد الكبير، بحال حتى هما مضحيين، حتى هما كيشويو وداكشي. حيت ديك البلاصة اصلا ما كيمشيش لا الا اللي بغى يشوي. اي كيمشيو لها اللي بيشوفوا، كتحسوا بلي بصح بحال العيد الكبير عندهم حتى هما. والله كيكونوا اجواء زوينين، وكتمشي كتصلي مثلا في المصلى وداكشي، كيكونوا اجواء واخا زوينين. كتكون اجواء زوينين. واخا اجواء زوينين. دروكا راه 5 سنين هادي انا واكرام في كوريا، راه اي عيد، عيد صغير عيد كبير، الا عاشوره هي اللي عاشوره ما كتلاقاوش، حيت عاشوره اللي حدث ماشي زعما ماشي important. عالمي، ماشي عالمي، ماشي كاع المسلمين في العالم كيحتفلوا به، ولكن العيد الكبير والعيد الصغير عالمي. عالمي. صعبت انا واعرة. الصراحه. ياك شتي واخا تنغلط غلطي صحيحه. فداك الشيء عاشوره ماشي زعما شي حاجة اللي مهمة بزاف، فكنتلاقى ديما في العيد الكبير والعيد الصغير ضروري، حيت اغلبية ما كيجيش في ال week-end وداك الشيء، كيجي ديما وسط السيمانة. سبحان الله، فديما حنا تنتلاقاو كنحاولوا كنخلقوا اجواء وداك الشيء، والصراحة كيصدق زوين احسن. تيصدقوا الاجواء. ما بقيتش الصراحة كنحس بديك الوحدة والغربة. علاش؟ حيت كنخلقوا اجواء احسن، حيت العيد في المغرب، لا عيد صغير لا عيد كبير، العشية كتكون مملة، في الصباح اللي كتجي العائلة وكتشوفوا. بيناتهم ضحي وكتشوي. ولا ولا عندك هذا. واحد une fois كتقولي عيد كتكون عندك واحد l'imagination تاع واحد الاجواء غنعيشهم انا واكرام، غنفيقوا الصباح، غادي نفطروا، غادي غنمشيو نفطروا. للمصلى، غادي نديروا هادي، فهمتي؟ كاين واحد الحدث، كاين واحد imagination. كنخرجوا، كندوروا، كنلبسوا، كتفرحي براسك. كنشريو حوايج. كنشريو حوايج. في المغرب كبيرة داك كيكون المجمر عشقه. مسكين تيسخن فيه الدراري. داك المجمر تيسخن فيه المطاع الوضوء. والله. ديما. والله. باش ما يحسش المشكله، كديري فوق من المجمر الماء لما باش ما يضيعش المجمر، وكتخلي الماء حتى كيطيب وكيبرد، ما كيهز حتى حد، ما كيتوضا حتى حد. كتجي على قبل الوضوء. والله هادشي شنو تشهيتي انت في العيد الكبير؟ شنو كتشهي؟ شنو كيعجبك؟ انا ما تعجبنيش الصراحة والو. بصح؟ والله ما تعرفيني اصلا انا كيفاش دايره. ما فهمتي ما شنو هي ما الحاجة عنديش اللي مع ما كتاكليش؟ الزنان. كتقولوا انتم الزنان. اه، زنان. ما عنديش مع الزنان، الزنان هو تاع الشحمه، ما عنديش مع الزنان. بولفاف هو تاع الشحمه، هو الزنان. صاحبتي، شنو الحاجة اللي في العيد الكبير ما كتاكليهاش؟ مثلا في الدوار في صراحة تناكل كلشي، باش نكونوا صريحين تناكل كلشي، ولكن كنت واحد الحاجة كناكلها دابا ما بقاش عندي معايا، التقليه. التقليه. ما بقاش عندي معايا. الصراحة حتى انا كتعجبني التقليه. كتعجبك؟ I love، وبالخصوص عرفتي التنجيه ديال التقليه. الطنجيه ديال التقليه. اه صاحبتي، والله. عمري كليتها. كيديرها اخويا كتجي واعره، خاصك كيسمع الدقيقه، خاصك كيسمع الدقيقه، vraiment بنينه. الطنجيه تعرفها ديال لا، الطنجيه ديال ديال partie، ما تقوليش لي الطنجيه كانت هي ديال اللحم شوية هي ولا ديال ديال الدجاج شوية ولا الدجاج، ديال ديال التقلية. الفواكه البحر شوية ويلي ما ديال عندك كاينة التقليه ديال شويه، طنجيه اللوبيا، راه كاينه طنجيه اللوبيا مشهورة كاينه. في داك كاينه. الضباشي. كاينه. المهم الطنجيه ديال التقليه، ما عرفتش البنات اللي في مراكش واش هما كيضايقينها ولا لا، كاينة. ولكن vraiment كتجي زوينه. عرفتي علاش؟ ما فيها والو، فيها الدغيميره. تجي حامضه. اه، حامضه وكا زوين ليك. شنو انا كيعجبني سميتو، كيعجبني قلتي التقليه والكرعين، زوين الكرعين. الكرعين ياك؟ كلشي خصي زين. وشنو اللي ما ولكن كناكلش كلشي الحمد انا؟ لله كاين. لا، انا شنو ما تناكلش انا؟ الراس. واه الراس، واه الراس. اوه اي، ما نقدرش. سكتي عليا. دابا والله العظيم ما نقدرش. سكتي عليا. تخيلي معايا في العيد الكبير كنمرض. علاش؟ حيت شاف الناس فاش كيكونوا كياكلوا الراس كيبقاو كي في العيد الكبير تيقول هاي واحد العوينه. انا ما تناكلش، انا ما تناكلش العين. I can't. ما تناكلش العين واللسان وداك الشيء، ولكن لحمه الراس اصاحبتي مبخر. ما نقدرش. واعر. واللسان دابا كتنتخيل بحال هو مسكين هكا وتناكل ليه. وتيجي تا واعر حتى في كسكسو. بصح. والله تا كيجي واعر حتى في كسكسو. هادشي ماما بالطليب ملي كنت صغيرة كتبغي تقول لي كولي، ما تنقدرش، والله ما تنقدرش، كنشوف ليه. كل واحد هو دابا كاين اللي ما تيبيش فهمتيش. تاكل عين، تيقول كيفاش تاكلوا رجلين. دابا اللحم ناكلو، ولكن باش نشوف ليه في وجهه وناكلو ما نقدرش، ما نقدرش. بقى فيا مسكين، كيبقى فيا. صافي كناكل الكرعين صراحه، غير الراس بوحدو اللي ما كناكلش. صافي. واحد اجي انا وخويا الصغير واحد النهار كنا بغينا نديرو، كنا بغينا نقادو الصوصات، ما عرفتش نتوما كنتو كتجربوا، كتجي المصران كتخويه وكتعمليه بالكفته. واه. والله وكتشويه. المصران تاع الخروف. مصرانة الخروف كنخويه، تنقيوه مزيان، المصران اللي كيدير. هادشي لا خلاتو لكم امك، انا بعدا ماما المصران داكشي ما تلعبيش ما بها. فهمتيش، كتعذب تخبيه. تاع القديد وواحد الكرداس، شنو القديد شنو الكرداس؟ بحال. لا، القديد هو داك الضلوع، والكرداس هو داك الكرشه كتكون ملويه. ناري كنحماق على قديد وكرداس. ديما مسكينه اي عيد كتخليها حقيقة تنهبط للمغرب وكتجي ليا كسكسو بالبلبوله. ايوا. كيجي اختي زوين. هبطي هذا العام المغرب، سيري تاكلي كسكسو. ان شاء الله، ان شاء الله نهبط انا وياك. ان شاء الله، راه قلنا لك نهبطوا. هاد المرة نهبطوا بجوج ان شاء الله، حيت ديما كتمشي بوحدها وانا كنمشي بوحدي. هاد المرة ايوا. كنا كنديروا لداك العزري. اه، انتي معايا. ديري معاك، خاصك لا، ديري passeport. قال لي ادم داك المرة اصلا فاش كنت بغيت نجي عندك هاد المرة قال لي نخليه في داك الهوتيل ديال كات هوتيل. قلت لي لا، راه بغات اكرام بغات تشوفه. قلت له ما نقدرش نخليه، ما نقدرش زعما نخليه سميتو لشي حد. قلت زعما الا مشيت انا للمغرب بوحدي راه نخليه لك اكيد، لا مشينا بجوج غنخليو لادم الا ما مشاش. ان شاء ما الله. مشاش سميتها غادي نخليو لادم يتهلا فيه. ان شاء الله. صافي ان شاء الله. بنات بحال وصلنا لهاد البلاصة، شحال زوينه. كانت بغات تخبط. لا صح، انا كنت تخبط، ما رضيتش انا ندير راسي معاهم، ما رضيت. هادشي الطبيعة شحال زوينه، بحال كاين كتسمعي شي شلال هنا، لا؟ غير الشجر مع البرد. بصح اه، وداك تيقول توت توت. قول هادي. بصح. ياك. تا ما عندهم لا. ياك انت تتهمي. بالهدود هذا. اي تطلب هذا بن حمد شنو تخربق؟ لا والله الا بالهدود، الدنيا شحال عامرة. ها هي. والله. اليوم قلت لك حيت كاين عرض. المهم البنات حنا بحال وصلنا، جينا خدينا باستا ديال ال shrimp وخدينا هادي ديال بيشاميل. بيشاميل بجوج، هادي ديال oil وهادي ديال la sauce blanche. جينا هاد الكافي هادي. سكات، جيت كنهضر انا ومشيت سكات. عارفين صوتك ناقص. صوتي ناقص. والله تسمع. صراحة زوينه، هكا Victorian vibes، داكشي اللي كيعجبني الصراحه، كيعجبني بحال هكا هاد الاجواء وهاد الشيء. بحال قلت الاكرام، قلت لها كنت كنتمنى نكون شي princess في ال Victorian، العيد الفيكتوري. بحال استاذ القهوه، خدينا، انا خديت iced americano، اكرام milk tea. milk tea. ما كتعجبكش؟ ما تعجبهاش القهوه. صاحبتي نقطة القهوة نيتها. صافي، بس هاد ال view زوينه. البنات، حنا راه مشينا للدار، بدلنا حويجاتنا وداكشي، جينا باش نتعشاو. جينا واحد المحل كيبيع التاكالبي حلال، جينا ناكلو، ان شاء الله نتعشاو، وغادي من بعد ان شاء الله غادي نمشيو نتقداو الباندا الماكلة ديالو ان شاء الله. المهم انتما معنا، حيت الصراحة انا التاكلبي كيعجبني شويه، ما عمرني كليتو بحال هكايا مع الروز وداكشي، فندوك نشوفو كيفاش غيجي. المهم بحال جابوا لنا الروز، وهذا هو التاكالبي، فيه الدجاج وكعك الارز. هنا كيديروا لكم فرماج باش تاكلوه معاه، صراحة كيجي لذيذ. okay، وريهم كيفاش. كتشدو الدجاج بحال هكا، كتخشيو فرماج بحال هكا، كديروه مع الروز بحال هكا وتتصيفطو، وبصحة وراحة. ماشكيطه، صراحة زين، ياك؟ لا كلام على طعام. ما نقدرش نقول لهم اكثر حاجة يعني انا نمشي شي بلاصة كلشي يكون كيهضر. اه بصح. نهضروا ولا كنهضروا بشويه. دابا حتى وزيدوا الا كانوا زايدين في الموسيقى. صافي، ما كتسمعي والو. بنات، حنا جينا لواحد ال market ديال المشيش هذا باش ناخذ الباندا الماكله، حنا ما بقاتش عنده. جبت ليه على زعما حساب اليوم وغدا، باقيين جوج sachets، اختي ما يقدوش ولا شي حاجه. جينا ناخذ ليه، وصراحة عجبوني هادو بزاف. خديت ليه انا هذا، خديت ليه اونلاين، كنت شفت بحال هادي اونلاين وعجبتني، وليت خديت ليه بحال هادي في ال pink، في بلاصة ديال الماء، بلاصة ديال الماكله. هادشي شحال زوينة هاد اللعيبات، ولكن باندا ما عندوش مع الالعاب، كيعجبو الخيوطه. واو، هاد الدار شحال زوينه، شوفي بحال الدار ديال باندا، هي هادي ديال ميكا، ياك؟ هيلو كيتي. خصني ناخذ ليه شي حاجة هاد الصيف، ياك؟ حيت الدار اللي خديت ليه سخونة ديال البرد، ياك؟ الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا. والحمد لله كثيرا. وصلى الله على سيدنا. مرحبا بكم البنات، السلام عليكم. بعداك دايرين؟ لاباس عليكم؟ راكم مزيانه؟ صحتكم بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيده، عواشكم مبروكه، عيد مبارك سعيد، ان شاء الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة باش ما تمنيتو. المهم البنات، حنا راه فقنا الصباح، فطرنا، درنا اجواء في الدار ونشطنا، شطحنا، ضحكنا ودوزنا اجواء صراحة زوينة بزاف. هي راه قدينا جريدة، اجي قربي. هاي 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 على الجردة، هاي هاي، دي جردة كورية ولا مغربية؟ مرونة. mix. مرونة. الناس كيديروا الروز، حنا درنا البيس. وراه دابا شنو طرا لينا؟ دابا حتى بينا نطيبوا الروز مع كنا بينا نخرجوا، صافي مشى الحال، وخاص الروز يتسلق وخاص، وصافي حنا نقولوا عرفتي غنديروا les pâtes. ولكن هادي هادشي زوينه، المهم كيدير les pâtes. المهم عنصر تاع النشويات. دوك ال salade royale. كيديروا les pâtes، ما كيديروش الروز. المهم هنا عندنا العطريه. العطريه ديال الشوا، داكشي البطبوط اللي طيبات اكرام اللي عطات. شتي شتي. انا شتي. هي معروفة هذا درت الدجاج، باقي غادي نقطعو ونشرمو ان شاء الله باش غادي نعملو مع فلفلات في القطبان. صافي، هادو الضليعات تا هما باقي غادي يتشرملو. هنا عندنا الزعيليكات، الزعلوكات درتو اكرام تا هو. هادي ال salade انا اللي قطعتها. هكاك اختي، هكاك. انا اختي. اللي قديت salade marocaine، سمحي لي. وهنايا قطعناهم تا هما تاع الغنمي. قطعناهم ديال الغنمي. صافي، وفلافل غنزيدهم تا هما. لا، داكشي غادي نعمرو بهم وصافي. هادشي اللي كاين، الله يخلف. داكشي. المهم ال vue كي جاتك ال vue؟ واعرة بزاف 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 بزاف. احسن حاجة صراحة درنا، ياك؟ حاجة والله احسن حاجه. حيت دائما كنعيدوا في الدار، دائما كنعيدوا جالسين. أنا العام اللي فات صراحة ماشي هي بحال هكا ال camping وهادشي، ولكن ماشي بحال هاد ال view زوين. صراحة الحمد لله، نويله حتى هي نيتها زوينه، حيتاش كانت خايفة حتى هي لا تصب شتا ساعه، الحمد لله مازال ما صبات ما والو. شنو ولاو اللبسه بعدا؟ هيا شوفوا اللبسه، شوفوا شوفوا القناضر، هاي الصلاة السلام على نهيله. كوريا. حنا ما كاينينش في كوريا، ياك؟ حنا في المغرب. في المغرب. المغرب. حنا راه بحالنا بحالكم، ما تحسونا برانيين ولا شي حاجه. حنا درك حنا ما عندناش الغربة وداكشي ديال الغربه. حنا كاين. مساكن، لا حنا ما كنلعبوش دور الضحيه، حنا ما مساكنش. حنا فرحانين. اشنو ما كاينش الذبيحه، حنا نشريو الذبيحه. المهم الجلسة هي هذه، وهنايا كاينه هنا الشوايه، خرجنا لانه vraiment كاين الصهد. كاين الصهد البنات. هاد البلاصة هذه اللي بحال الخيمة ما كيطلقش فيها ال climat، ولكن الكرفان فيها ال climat. صراحة ال vue زوينة واعره. المهم دابا غنبداو التشرميل، المشرملين، غنشرملو بنادم وغنشرملو الحيوان. الدجاج وهادشي، اكرام تكلف باللحيمات، غنكلف بالدجاج ونبداو نشويو ان شاء الله. نمشيو ان شاء الله يا ربي، انتم معنا. هاجي صراحة زوينه، هكا تيكون فيها فان ديال هكا ديال ال camping، صراحة زوينة بزاف، تيكونوا فيها بزاف ديال les vans داكشي، كتكون خيمة فين تقدروا ديروا الباربيكيو داكشي. الحمد لله اليوم ما صباتش الشتا، باش ندير لكم واحد ال tour صغيرة فيها. هذا هو الفان ديالنا، كاين هاد الناموسيه هادي صراحة زوينة cute، زوينة بزاف. كاين هاد البلايص اللي بيديروا فيهم شي حاجة بحال هكا، كاينه ثلاجه درنا فيها الماء داكشي باش يبرد. هادو بلايص لا بينعس فيهم شي حد لا بيتكا، بحال زوينه. اليوم الصراحة كاين شوية الصهد ولكن الجو زويون. كاين هاد ال vue زويونه، كاين زعيليله، كاين هاد البلاصة ديال الالعاب. هادي هي الخيمة اللي غادي نشوي فيها، اجي نوريكم. المهم جاب لينا السيد الفاخر، وهذه هي الشويه اللي غنشوي فيها كلشي. هادو هما الماعن، هادشي طول لينا حتى هما مع دوك مقاس، ديك القراده، اي حاجة غنحتاجوها باش نستعملوها في الباربيكيو. صافي هادشي نمشي. بان ديال الدجاج اش غنديرو في العطريه؟ اش كديروا فيهم نتوما؟ بحال الملحة، البزار، التحميره، الكمون، ولكن على حساب. كديروا فيهم البصله؟ البصله والقزبور، ولكن بولفاف يا ربي الكذب، بولفاف ما كندير فيه الملحة والبزار. المشكلة ما جبت لي قالت لا والو، حنا راه ما عندناش مع داكشي تاع البريستيج، ما جبنا الصداعيات، ما جبنا حتى حاجه. داكشي ديال الكوريين. ندير فيه شوية تاع البصله ولا ندخلها في القزبان؟ ديري كاع في القطع مع الفلفله. احسن. شنو اخر؟ ندير فيها شوية الزيت، ياك؟ لا، ما كديرش. ما ديرش الزيت، بلاش. بسم الله. حيت هو اصلا يدم. يلا اختي، يلا يلا يلا، ها انت اش بان لك، كاين العيد ولا ما كاينش العيد؟ العيد كاين، العيد كاين. الاجواء حاضره بقوه. اختي اش غنديروا دابا؟ اليوم صباح كلشي خدام، راه عندنا الزهر انه العيد ما جاش في واحد النهار كيف قلت لكم، داك النهار اللي كانت فيه العطله، ما راه كنا غادي نلقاو واحد البلاصة محجوزه، وحنا اصلا عندنا الزهر لاننا ريزيرفيناها تقريبا شحال هادي، شي 15 يوم ولا شي شهر قبل. شي شهر قبل باش ريزيرفينا، sinon ما كناش غادي نلقاو بلاصتنا لانه vraiment غير عامرة. انا بوساني une fois كيدخل الصيف كيتعمر. انا جيت البلاصة كنا جينا لهاد القهوه، كنت هنايا ديما تيكون عامر. والله ديما تكون عامرة. راه غير عندنا الزهر اننا ريزيرفيناها على اتساع، ريزيرفيناها من يمتى، sinon ما كناش غادي ما غاديش نلقاو بلاصتنا والله ما نلقاو. ايوا المهم القبيلات نتاعي، عرفتوا ريحه اللحم ما يمكنش. حنا عندكم هاد الشرميلات، كنتي قالت في الدار، حنا بابا حتى حنا. بابا عرفتي علاش عفينا وبنينا يدينا الرجال كتكون بنينه. شو الرجال هو اللي كيتكلفوا بها. والله العظيم ما عرفتش علاش، سبحان الله العظيم كيقادو بابا. دركا في الصراحة حنا عندنا خويا وبابا هما كيتكلفوا بهادشي. بصح؟ بابا وخويا هما كيتكلفوا. بلاتي. سبحان الله. البصله قطعي لي بصله. لا اصلا بتحل. ديري ليها هكا، نديرو ليها، نديرو بحال هكا. نقطعها هكا. ديري مربعات بحال الفلفله، نديرو فلفله بحال هكا، ونديرو طريف نتاع اللحم بحال هكا. شوفوا شوفوا الكبيدات، شوفوا القتيب شحال جا زوين، بغيتي نوريكم واعر يا سلام. شوفوا القتيب، شوفوا القتيب اختي، شفتوا القتيب واعر فن، انا اللي صايبته. سولك واش باقي نتوما عندكم في البلاصة فين ساكنين انكم مثلا نهار عيد كبير كتقسموا القتبان بين الجيران؟ ضروري. حتى حنا. ضروري، سميتو طلعت تخليها لامك جده. الكتف. الكتف، الكتف تيبقى لجداك ولا سميتو، ضروري. الام كيبقى الام. ضروري هادو سبحان الله تقاليد. سبحان الله العظيم. عائلة تيبقاو عائلة، اما العروس اما عائلة امك ولا عائلة باك. حنايا جيراننا ضروري، واخا راه هما ذابحين وكلشي، ولكن تنتبادلوا قطبان، دوق الحنة، دوق الحنة. دوق الحنة، دوق الحنة، كداكشي. هو راه الاصل جدا، اصلا العيد راه هو علاش. بصح وانا مدروكم فراسكم مثلا هادشي ديال الناس بكثرة هادشي ديال السكن الاقتصادي ديال شي ما بقاش شي كيما بقى كيعرف شي، ولكن البلاصة حنا فين ساكنين باقي هادشي صراحه، باقي ديال الأحياء الشعبية. الشعبية باقي فيهم داكشي. دوق القتيبي، ندوق قتيبك. زوين. زوين، تيعجبني انا هادشي. على فكرة ما قطعتش. باقي طويل. طويل. لا غير. عرفتوا حنايا شنو درنا؟ مع كي دخلنا كيسولني داك السيد اللي خدام هنا، قال لي واش نجيب لك دابا الجمر؟ قال لي واش بغيتي الغاز طيبي فيه ولا بغيتي دابا تلقى مسكين. ولا بغيتي الفاخر ياكي؟ قلت له لا، بغيت الفاخر، ومع حنا فينا الجوع قلت غير غادي نمشيو غادي نتغداو، هو يجيب لي الفاخر تا هو في ساعه. تخيلوا شحال بقى دابا؟ راه شي ساعة غيكون طفى، غيبقى بقى تما. جمعنا، نسينا راسنا، عاد جانا تبدا الحوايج، عاد جانا صافي بقى داك الفاخر دابا لقى طفى. قلت لك هاد اللحيمه تيبانو بحال ديال المغرب. اه، تيبان اللحم، تيبان اللحم ديال بصح. fraîche. اه، تيبان fraîche. حمر. ماما، عرفتي واحد المرة كنت خديت اللحم الدجاج من كوبان، وصلني زرق زرق زرق. بحال يكون راه في راسك. راه انا دابا البنات ما عارفينش، راه دابا انا واحد المحلات نتاع حلال، بحال دابا انا واحد المدينة بعيدة على داري بشي ساعه، كنمشي نجيب منها اللحم حلال. كنمشي انا وياك. ملي كتمشي راه كيبيعوا لك جامد، دايز عليه شهر، فهمتوا؟ ولا شهرين، كيتباع يابس جامد، حجره حجره حجره، والله الا حجره. بغيتي ديه ولا خليه، ما عندهم ما يديروا لك، فهمتوا؟ يعني ماشي ما كاينش كيديري انا كتاخدي اللحم هكا من عند الجزار بحال في المغرب كتاخذوه هكا صاين حمر، فهمتوا؟ ما كاينش. صراحة حتى داك اللي في ايتوان صراحة عندهم اللحم fraîche، يعني ما عرفتش، ولكن اللحيمات عندهم هكا طبين وما عندي زعما شي، ما عندهمش حاجة قديمة. مزيان. انا تما تنشري غير كتا صاحبتي. انا تنشري غير من سميتو، غير من ماشي من كوبان. كوبا صاحبتي من نهار قلت لك وصلني داك الدجاج بحال هكاك زرق، ما عندوش ميت ولا مكتوبة في حالة، ولكن بحال ميت، ما بقاش كنشري، ما بقاش كنشري. انت بغا صاحبتي باقي لي المذاق ديالو، كنت قلت لا واخا هكاك راه مزيان، باش كليتو درت انت باقي تنتفكرو، باقي نتفكرو. وهي دخلت هادشي هكا خاصني شي بول. درتي بيتي. خاص عندها تبصير، ما عرفتش، خاصني زبيتة العود. كاين الزيت، هاد البلاصة فيها الزيت، فيها كلشي. معليش. البنات، هاد الكوزينة كيف كتشوفوا هنا كاين لافابوات فين تقدروا تغسلوا الماعن ديالكم وداكشي، صراحة زوينة ونقيه. هنا كاين بوطه باش تسخنوا الماكلة ولا طيبوا العمير ولا شي حاجه. هنا كاين الميكروويف، هنا الصبانه اللي بتصبنوا، كاين الصابون. هنايا كاين دوك les sauces ديال الباربيكيو، كاين داك الكيتشوب، مايونيز، les sauces، داكشي ديال الباربيكيو. هنا كاين الماء اللي بيتشربوا داكشي. صراحة اشنو هنا كاين؟ الملحه، زيت السمسم وال powder ديال الباربيكيو اللي بغيتي تحتاجهم ولا شي حاجة بحال هكايا. وحتى الكوزينه، الله يعطيكم شي كوزينة بحال هكايا، تغسلي الماعن على هاد السمية. والله العظيم. والله العظيم، اجي نوريهم الفيديو. تخيل معايا كيف تغسلي الماعن، انا بغيت نغسل الماعن ديما. والله الا. بغيت نغسل الماعن على هاد السمينه. صح. واعرة واعره. دابا غنبداو نشعلوا الضوء، ما عندنا نشعلوا الضوء. تكون هي زوينه. صافي البنات، دروكا راه بدات اكرام تحط هادشي، قلت لها صافي، قلت لها انا غادي نكمل، غادي نعاونها شوية باش نتقاسموا الصور. صافي غادي نحطو ناقصي بين ديال اللحم والدجاج هما الاولين ان شاء الله. الله يعطيك الصحه. الله يعطيك الصحه، سبق ليا. صافي نزيد واحد ديال الدجاج. واخا بانت لي العافية بردات. لا، هو بدا كيطيب، شتي راه قلت هذا لقيتو طاب، خصنا غير نسوتو عليه باش يسوت عليه. واخا كاينه شوية دابا الشتا، ما عاد نخرجوا عاوتاني لبرا بحال شحال انت كتحرقي لهم. لا لا، الريحة شحال زوينه. ريحه الشوا. الشوا، ريحه المغرب. العيد، ريحه الحولي. ريحه المغرب. تبارك الله على الحدقه، ريحه الغنمي. وريحه الدجاج وداك يا هذا سلام. القوام. يا سلام يا سلام. الكمون والتحميره. عطاك الله الصحه. لا لا، ريحه الشوا بحال ديال الاربعة. شنو الاربعة؟ الاربعة، سوق الاربعة. سوق الأربعة؟ ما تنديرو فيه الشوا تيجي فيه واعر. هادشي صاحبتي. تحمر. اه، راه كيبدا كيطيب. احسن شوا تقدري تذوقي في حياتك هو الشوا ديال السواق. بصح. واعر، واخا تيكون عفينه بنينه. زعما. واعر واعر واعر. يلا كبيده شحال غادي. عروبيه، I like شوا. You like الشوا. عندنا انا تيعجبني الشوا صراحه. وراه كلنا. ما عندك مع السوشي؟ عرضنا شي انا ما عندي مع السوشي الصراحه. شي شوايه. ما عنديش ما مع عندنا مع الحوت خضر، راه شي شوية اللحم. راه شي شوايه، راه شي طنجيه، راه داكشي ديال هذاك الطبسيط لو كانت تسالي. البنات، حنا بحال طابو لينا قتيبينات ديال الدجاج واللحم، باقي ديال باقي طليعات وحتى لنا واحد ديال الاخرين. صافي نخليهم يطيبوا على راحتهم بلا ما نشو عليهم بلا والو، بين ما ناكلو هادو. وديك الساعة فاش ناكلو، فاش خصنا نزيدو نلقاوهم طابو ان شاء الله. وتقولي شي حاجة اخرى غير واحد. المهم بعد الصحه. واعر ياك؟ واعر. هزي، help yourself، هزي هزي هذا، هزي قتيبك، دوزي اختي بشلاضه ودوزي. يا سلام، خيركم داركم الكبيدات، انتم بصحتكم حتى نتوما. صحتكم وراحتكم. زبنين. بس صاحبتي قولي باش تعرفي منين دازت. خاصها معلقه شلاضه كلشي ناوي، راه ما كاين باقي تما. شوفوا البحر، يا سلام. جو زوين. بارد. جو بارد، قبيلة كان الصهد. حتى ما سميتو نفسات الدنيا. هاد الوقيته تاع العائلة الاخرى. لا ما نمشيو حداهم. لا ما نمشيوش، ما نمشيوش، حيت تما هو الاخر. هنايا كاينه هنايا هاد هاد. لا البنات، حنا جينا نجلسو هنايا نرتاحو شوية، عيينا ياك. خديت انا ice americano، خدت اكرام vanilla latte. صافي وجلسنا هنايا نستمتعو شوية بالجو. بصراحة الجو زوين براد calme. البنات، حنايا دروكا بحرا سالينا، جلسنا شوية حدا خدينا كافي كيف قلت لكم، جلسنا شوية جمعنا وداكشي. بقينا لابسين حوايجنا. اكرام الله لبست حوايجها وغادي نخرجوا ان شاء الله نضربوا دويره نشوفوا اشنو غنديروا، يا اما نمشيو عندنا شي كافي اخرى، من café ل café، من café ل café، غادي نمشيو شي كافي اخرى كنجلسوا فيها ندوزو فيها الوقت. حنايا العشية ديال العيد اللي كتكون مملة، حنا ما غاديش نردها ممله، ما خصناش نحسوا بالملل، خصناش نجلسوا. حنا بحال دخلنا الكافي هاد المرة، خدينا تالكي، خدينا عصير ديال ال fraise حيتاش قبيلة شربنا قهوه. صافي قرب يظلم الحال، الجو مظلم. كافي صراحة زوينه، فيها هنايا واحد ال piscine صاحبي دابا مع يقدر باقي ما بداش كيعوم فيه، داكشي علاش. نشوفوا ال vue كيفاش دايرة برا. صوت البحر زوين. وحنا البنات بحال جينا نغسلو الماعن فينا كتندمي. اللي باقي والله الا نخرجو نفوجو، لا نغسلو الماعن. المهم حطوني باش اكرام تغسل وانا نمشي ليها. ولكن يتسلل هادشي تاع ما خدمناش به، يتسلل بعدا هادشي كله ما خدمناش به، كان يتسلل. داكشي علاش قلت لك حيتي. انا بحال كنتي شري. OK. سيري يلاه سيري لافابو الاخر. داكشي اللي قلت قلتي لك ما عندناش شي مواعن، ما عرفنا نخرج الجبال، عطاونا شي مواعن كاع ما خدمنا بهم، بحال البصل اصلا حنا جبنا معنا بصلنا. ولكن نفعونا انا. نفعونا الصراحه، بحال دابا شربنا بهم. ايوا عاد كنكتبو. ما نكذبوش. نفعونا كلشي كاع نفعونا، اي حاجة عطاونا نفعتنا الصراحه، معالق كاع ما جبناهم. اصلا انايا عندكم الشقة ملي ما كنت في داري كتزاد فيا طلعت عندي شقه ديال الناس. ماشي كلنا. تمشي لهم كضيوف عند الناس. لا والله ما تغسلوهم. والله ما تغسلهم، معنا عطونا اكرام تغسلهم. ولا فاش كيجي عندك شي ضيف تيقول لك نغسل ما عندك، لا لا ما فاهمش كديري، انا نغسلهم ماما عليك ماما. والله غسلي دابا الماعن على كذا ماشي مشكل كبير، كنكملوا الماعن نمشيو ندوشو. وعاد جالسين نتصنتوا لعظيماتنا. النهار الحمد لله طويل فيه البركه. درنا كلشي، تبارك الله. باقي نهار، باقي نهار. صافي البنات، حنا بحال سالينا الماعن. اكرام مشات ترمي الزبل، انا كنشف انا الماعن ديالنا اللي جبنا من الدار، والماعن ديالهم هما اللي غادي نديو لهم دابا. صافي غسلناهم وغادي نديوهم ليهم. صافي حنا انا كنقي هذا الشيء، كنقي نعم. OK، بلاش بلاش. حنا صافي بحال سالينا، جمعنا الماعن، غسلناهم، جمعنا الدنيا، رمينا الزبل، اي حاجه. المهم نقينا الدنيا، دينا بحال هكا. صافي دروك غادي نجلسو هنايا نتبردو شويه، نستمتعوا بالجو. صراحة الجو غزال زوين، الجو ال vue بلي زوينة مع صوت البحر، داكشي زوين صراحه. صافي نجلسو هنايا جدا تنعياو، تشبعو من البلاصه، عاد نمشيو ندوشو، صافي نمشيو نتكاو ونرتاحو شويه. المهم انا غادي نقول انا غادي نسالي الفيديو ديالنا. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. تهلاو فراسكم، مع السلامه، bye bye.